reported its first. I lived in Malaysia. For Malaysia. أصبحت ماليزيا واحدة من أكثر الدول أمانة في جنوب شرق آسيا. اليوم حنتكلم عن كونتري، الدولة اللي تحكمت فيروس كورونا. حنتكلم إن شاء الله عن ماليزيا وكيف استطاعت ماليزيا إنها تسيطر على كوفيد 19. ماليزيا قدرت إنها تسيطر على إصابات أو إنها قدرت تسيطر على كوفيد 19 يا شباب، تخيلوا. Kita tak fikir pun panas ke, yang penting kita boleh bagi perawatan yang efektif kepada pesakit. بدأوا بس فقط يركزوا كيف إنهم يحلوا المشكلة هذه. Dalam masa sama kita melindungi diri kita. خلينا نرجع يا شباب نتكلم عن ماليزيا قبل الكورونا. كانت ماليزيا بتواجه أزمة سياسية أو إنها كانت تواجه أزمة اقتصادية يا شباب. There's a new front runner in the race to become Malaysia. وبعد كده يا شباب بدأ فيروس كورونا إنه ينتشر في ماليزيا. ماليزيا تورطت بشكل كبير وهنا زادت المشاكل عليهم مع السياسة. انتم ما تدروا ماليزيا خسرت كثير، خسرت المليارات أو الملايين bahawa negara kita rugi sekitar 2.4 bilion بسبب كوفيد 19. خسرهم الكثير، setiap hari. فنادق قفلت، مطاعم، أسواق، ناس غادر من المناطق اللي في ماليزيا. كانت ماليزيا يا شباب المستوى الثالث ما بين جنوب شرق آسيا في ارتفاع نسبة حرارة المصابين في كوفيد 19. أعتقد قبلهم كان الصين أو تايلاند. لكن خليني نقول لكم اليوم كيف قدرت ماليزيا إنها تسيطر أو إنها تتحكم في الأرقام القياسية هذه، وإنهم قدروا يخفضوا من الأرقام هذه ويقللوا من المصابين، أو إنهم يتحكموا في الشعب الماليزي وينظموا بلدهم. تعاونت الحكومة والشعب الماليزي إنهم يسيطروا على الفيروس وإنهم يحاولوا إنهم يخفضوا نسبة الفيروس ويرجعوا لحياتهم الطبيعية. وأيضا مع فيروس كوفيد 19 كان هناك شخص اسمه نور هشام عبد الله، Dr. Noor Hisham Abdullah, The best doctors in the world. اللي هو يعتبر وزير الصحة في ماليزيا. But we have to use it very carefully because it has its side effect. هو اللي استطاع إنه يحارب الفيروس كوفيد 19 and fighting the coronavirus. وإنه يهدئهم بيخليهم يبقوا على حالاتهم الطبيعية. Also keeps people calm as he does it. يعني بيخليهم هادئين، بيكلمهم يقولوا اهدئوا إن شاء الله ما في شيء، كل شيء حيرجع على وضعه الطبيعي. واتفقت الحكومة والوزراء وهنا جميعهم اتحدوا إنهم يحاربوا فيروس كوفيد 19. هنا بدأوا يا شباب الحكومة الماليزية أو الشعب الماليزي إنهم يسيطروا على كوفيد 19. Tiada yang akan dipinggirkan. أصدروا قرار في تقييد الحركة في ماليزيا. Kerajaan hari ini memutuskan untuk melanjutkan ومنع التجول في كل المناطق يا شباب، تخيلوا. pelaksanaan perintah kawalan pergerakan. قفلوا المحلات، قفلوا الأسواق، قفلوا المطاعم، قفلوا الطرق، قفلوا كل شيء. وبعد كذا أصدروا قرار الحظر المنزلي. Stay at home. Kita jaga kita, duduk rumah. وأغلقوا المدارس وأغلقوا الجامعات وأغلقوا المساجد وأغلقوا كل مكان يكون فيه تجمع. Schools in Malaysia have been closed. وأغلقوا جميع الحدود في ماليزيا. صار من الصعب للشخص إنه ينتقل من منطقة لمنطقة يا شباب، يعني بكل مكان تخرج بتروح لمكان بتلاقي فيه نقطة تفتيش. Kebanyakan daripada mereka mengatakan ingin pergi ke kedai makan kerana di kawasan sana lebih sedap. وتخيلوا يا شباب مع الأزمة هذه كلها والإصابات الكثيرة والأرقام اللي وصلوا لها ما يقارب ب 3000 أو 5000 6000، يعني هذا بداية ما الفيروس انتشر يا شباب. Mereka akan tanya kita boleh datang, boleh tengok. يعني 5000 6000، يعني الأرقام هذه كانت صراحة مرة كثيرة بالنسبة لهم. Ada yang menangis. Kita tahu kita tak boleh benarkan dia datang. وفي نفس الوقت وفي نفس الأزمة هذه الحكومة الماليزية قدرت إنها تبني مستشفى للطوارئ حوالي 3 أيام. 3 days. تخيلوا يا شباب 3 أيام قدرت إنها تبني مستشفى للطوارئ. Very efficiently and quickly. يعني المستشفى خصيصا للمصابين بفيروس كورونا عشان بيحاولوا إنهم يتخلصوا من الفيروس أو الإصابات الكثيرة ويقللوا من الأمراض. أي شخص يا شباب لما بتجي إصابة أو كان بيمرض من الفيروس هذا بياخذوه على المستشفى على طول، وصار من الصعب إنه يتواصل مع أهله أو أهله يجوا يزوروه أو أي حد بيجي يشوفه. فكانوا الأطباء أو الممرضات أو الممرضين كانوا بيتواصلوا مع أهله، يتصلوا مع مكالمة يعني. Saya akan telefon mak abah bagi tahu mohon restu. فهذه هي الطريقة اللي كانوا بيتواصلوا الناس اللي كان عندهم الحالات هذه مع أهلهم.
طبعا يا شباب اكثر الحالات حرفيا في عاصمة ماليزيا اللي هي كوالالمبور. كانت الحالات مرة كثيرة عشان عدد الناس كانوا مرة كثيرين هناك في كوالالمبور، والحالات كانت مرة كثيرة هناك. كانوا بيشددوا اكثر من المناطق الباقية، كانوا بيشددوا على العاصمة اكثر شيء. بتسألوني دحين مع حظر التجول وصاروا يقعدوا في الحجر المنزلي يا شباب، ايش كانوا بيسووا؟ What do we do? او الحكومه ايش قدمت للشعب الماليزي عشان بينبسطوا في بيوتهم او انهم يغيروا جوهم يعني من الطفش، كيف بينبسطوا اذا قاعدين في بيوتهم؟ لانه الماليزيين صراحه يعني من النوع اللي يحب يخرج. الحكومه الماليزيه قدمت لهم يا شباب، تخيلوا يا شباب ايش قدموا لهم او انه ايش وفروا لهم في بيوتهم عشان يسووا. قدموا الحكومه الماليزيه للشعب الماليزي، تخيلوا يا شباب يعني انت بتخش على نتفليكس ولا بتخش على اي قنوات يعني كانت تفرج افلام لازم تشترك، تخيلوا الشباب يعني يوفروا لهم انهم يخشوا القنوات هذا او يتفرجوا المسلسلات، يشوفوا الافلام وتشوفوا القنوات اي شيء مجاني. هذا شيء مره رهيب يا شباب. data for free. اوكي يا شباب دحين خلينا نتكلم على الشعب الماليزي اللي ما عندهم وظائف وكانوا تجار. صار من الصعب انهم ياخذوا رواتب او فلوس عشان ياكلوا اهلهم اولادهم، لانه ما هو قادر يخرج. سووا حظر التجول، ما يقدر يخرجوا يشتغلوا، ما يقدر يشتغلوا اي شيء. لكن حقول لكم الحكومه الماليزيه ايضا ايش سوت. تخيلوا مع الازمه الماليه الناس اللي كانوا محتاجين هذول كلهم تعاونت الحكومه الماليزيه والشعب الماليزي والمشاهير يعني is teamwork. تعاونوا واتحدوا مع بعض يعني كوبريشن في تقديم التبرعات والدعم المادي والمعنوي يا شباب. You're a celebrity or an average person. كانوا بيقدموا لهم التبرعات والأطعمة، كانوا بيقدموا لهم مجانا، كانوا بيوصلوا لهم بيروحوا من منطقة لمنطقة عشان يدعموا الناس المحتاجين أو الفقراء. Doesn't matter your gender, your religion, your ethnicity. وهنا ماليزيا قدرت إنها تسيطر على الحالات أو المصابين بفيروس كوفيد 19، قدروا إنهم يخفضوا من الحالات اللي في ماليزيا، قدروا إنهم يتحكموا شوية، عرفوا إنه الشعب الماليزي يعني كيف يقدموا لهم النصائح. menyebarkan lazim baris itu kepada populasi lain. Kita dapat mengesan mereka dengan lebih awal. We fight COVID-19. Stay safe. خلينا نخش دحين على المستشفيات ونتكلم عنهم ونشوف كيف وضعهم وكيف كانوا بيستخدموا الازياء وكيف كانوا بيستخدموا الاقنعه او الكمامات. اكيد الممرضين او الاطباء كانوا دائما يعني بعد ما يعالجوا الشخص او انه يكشفوا على الشخص المريض اكيد بيفسخوا اللبس وبيغيروه. طيب يا شباب بعد ما يعالجوا المريض ولما بيخرجوا لازم انهم يفسخوا اللبس. ولما يفسخوا اللبس كثيرين الممرضين او الاطباء يكون عندهم نقص من الازياء او الكمامات او الاقنعه. طيب يعني خلينا نتكلم عن الدعم. طبعا اكيد بيكون هناك مصممين ازياء للاطباء، لكن كان عندهم مشكله في نقص الموظفين. الموظفين كان عندهم مره قليل فكانوا بيحتاجوا اكثر. So designers came together and said yes, we would love to help. او كانوا بيحتاجوا واحد عنده خبره اكثر عشان بيصمم الازياء بشكل اسرع. بدات المشاكل في تصميم الازياء، الازياء عندهم كانت بتقيل او كان عندهم نقص في الازياء. كان كده 2000. بعد كده يا شباب جاتهم واحده اسمها ميليندا لوي. ميليندا لوي هذه بتعتبر مصممه ازياء يا شباب. تخيلوا يا شباب هذه مصممه ازياء. We are in the sewing line and not the doctors. مرة ما كان لها دخل في تصميم الازياء للاطباء، لكن كان عندها خبرة في تصميم الازياء الماليزية للملابس الرسمية او ملابس لوقت المناسبات. حرفيا ما كان لها دخل في تصميم ازياء للاطباء. فازت ميليندا لوي بعدة جوائز. وتخيلوا شباب مع الحالات الكثيرة قررت ميليندا لوي انها تصمم ازياء للاطباء. بدأت تصمم ازياء، كان بتصمم قطع كثيرة كل يوم. وبعد كده يا شباب تخيلوا قدروا انهم يصمموا هي وفريقها كم كمامة أو كم لينكس. كانوا بينتجوا حوالي 4500 قطعة. In the first week, we produced 4,500 pieces. شباب تخيلوا 4500 قطعة، يعني غير الشركات أو المحلات الثانية اللي كانوا بيساعدوهم، كانوا بينتجوا 4500 قطعة يا شباب. We sent to different hospitals. ميليندا لوي وفريقها استطاعوا إنهم يتحكموا في ده الشيء. وهنا الأطباء قدروا إنهم يرتاحوا في علاج فيروس كورونا. Malaysians will continue supporting local. الشعب كلهم كانوا واقفين بيد واحد، كانوا بيساعدوا بعض، كانوا بيلتزموا بالقوانين، كانوا بيتبعوا الأنظمة اللي كانت الحكومة الماليزية بتعطيهم النصائح أو الأنظمة أو القرارات أو الإصدارات.
يا شباب صراحة ماليزيا is doing the impossible. وهنا أصبحت ماليزيا واحدة من أكثر الدول أمانا في جنوب شرق آسيا. To now be one of the safest countries in the entire world. صارت عدد حالاتها قليلة وصاروا متبعين النظام التباعد الاجتماعي. وبعد كده يا شباب قاعدين يصدروا قرارات انهم يفتحوا المحلات او يفتحوا الاماكن او المناطق شوية شوية. والمدارس قالوا انهم بيفتحوها بشكل تدريجي، يعني بيبدأ بالكبار اول يرجعوهم بعدين الصغار. انا اكيد يعني انا ارجع اول واحد المدرسة. Tarikh pembukaan semula sekolah بشكل تدريجي عليه ما يشوفوا الوضع الطبيعي ويرجعوهم كلهم وترجع الحياة كما كانت يا شباب. hari Rabu 24 Jun 2020. وهنا ماليزيا تفعل المستحيل. We are a nation at war with invisible forces. The situation we are now facing is unprecedented in history. So my dear brothers and sisters, and the children of this beloved country, we are not perfect, but we are doing the best we can to pull through this crisis together as one nation. And God willing, we will come out stronger when this crisis ends and the dust settles, inshallah. وهنا وصلنا لنهاية الحلقة يا شباب. اتمنى المقطع عجبكم، لا تنسوا تتابعوني في الانستغرام وتتابعوني في السناب، وان شاء الله عجبكم الحلقة لا تنسوا تضغطوا زر اللايك وتشتركوا ما كنتم مشتركين. كان معاكم يوسف يعقوب من قناة يوسف رملي. سلام.